السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. معاكم شهد قاري، أدرس في جامعة نورث إيسترن في بoston، تخصص جرافيك ديزاين، وإن شاء الله راح أتخرج هذا السمستر في ماي. my interests are لي اهتمامات في التصوير، في الفيلم، في الديزاين، طبعا جرافيك ديزاين ميجر، وبحاول من فترة لفترة أسوي مشاريع مختلفة في كل هذه النواحي. وبس اليوم الفيديو هذا اللي بسويه عبارة عن introduction لمشروع التخرج حقي. زي ما تعرفوا كل تخصصات تقريبا في آخر سمستر عندهم لازم يعمل مشروع تخرج، ومشروع التخرج هذا يكون باختيار الطالب نفسه، الحمد لله مو البروفيسور هو اللي اختاره. فبشارك معكم مشروع التخرج اللي حاساه انه مو تبعي بس، احسه انه community project not just mine. هذا أول فيديو هو introduction، بعدين هعمل 4 فيديوهات بعدها أو 3 فيديوهات، كل واحد فيهم راح يتكلم عن كل مشروع بالتفصيل. فإيش هو المشروع حقي؟ مشروعي اسمه create to inspire أو أنتج لتلهم. فكرة المشروع هذه عبارة عن أشياء كنت بسويها مرة من زمان، وكل سنة تعرف كيف لما يكون عندنا new year resolution، كيف كل سنة تيجوا تقولوا أوه بعمل هذا الشيء دحين، بعدين تيجي سنة تخلص السنة وما عملته، بعدين تيجي السنة اللي بعدها وما عملته، تيجي السنة الثالثة وما عملته. فأنا هو ده بالضبط المشروع ده، إني مسكت أشياء دايما كنت أجلها من سنة للسنة، وقلت you know what، خلاص عندي مشروع التخرج هذا، خليني أستغل الفرصة وأحط هذه الأشياء كنت بسويها من زمان وأعملها. بس الفكرة دحين إنه أنا مسكت 3 أشياء من جد كنت بسويها من زمان وأجلتها لي كم سنة، والفكرة إنه أتحدى فيها نفسي إنه خلصها في 15 يوم. فمثلا إيش هي هسوي 3 مشاريع كلها creative projects. أول مشروع فيهم إني أكتب كتاب من 15,000 كلمة، والتحدي إني أخلص هذا الكتاب في 15 يوم. ثاني مشروع هو إني أصور فيديو سيريز من 4 حلقات، وإني أخلص هذا السيريز هذه كلها في 15 يوم. ثالث تحدي أو ثالث مشروع هو إني أعمل فوتوغرافي بروجكت. فدحين وأنا بصور لكم هذا الفيديو الحمد لله يا رب خلصت أول مشروع، خلصت ثاني مشروع، ودحين بشتغل على 3 مشروع وأم procrastinating لأنه جالس أصور هذا الشيء، بس إن شاء الله بعده يعني get motivated وأبدأ خلاص 3 مشروع ده. طب خليني أشرح لكم فكرة أكتر. إيش فكرة مشروع التخرج هذا؟ ليه بشارككم فيه؟ وليه أحس إنه شيء مهم إنه أتكلم فيه معاكم؟ أنتج لتلهم أو create to inspire هو ليه بتحدى نفسي، ليه بسوي دي الأشياء؟ عشان أوري قبل ما إنه أوري الناس، أبغى أثبت لنفسي إنه شهد ترى كلنا عندنا وقت، بس الوقت هذا ضائع. يعني من جد ما في حاجة اسمها أنا ما عندي وقت أسوي هذا الشيء اليوم، أنا ما عندي الوقت مدري إيه، أنا مرة بيزي. لا، كلنا عندنا وقت، بس ما إحنا عارفين فين بيروح الوقت هذا. يعني من جد أنا بعد ما اشتغلت بدأت أول مشروع اللي هو كانت كتابة، كان المفروض أكتب 1000 كلمة في كل يوم. لما بدأت المشروع هذا لاحظت إنه يا الله أنا كنت يعني كان في وقت كثير ضايع في القطار، كنت الصراحة أجلس وقت كثير على اليوتيوب يعني أتفرج فيديوهات، مع إنه ليها دخل في تخصصي، بس إنه المهم إنه في وقت هنا وهنا، بس إحنا ما إحنا ملاحظين الوقت. حكاية إنه بس كنت أقوم بدري، خاصة في أول مشروع كنت أقوم بدري الساعة 7:30 وأم motivated to start ومدري إيه. هذا الشيء يعني وضح لي يا بنتي ترى في مرة وقت كثير بس ضايع ما نحسين فيه. فهو ده أبى أثبت في ذا المشروع كله من بدايته لنهايته إنه ترى في وقت، بس إحنا ما إحنا عارفين هو فين بالضبط، ما إحنا عارفين كيف نستعمله. وطبعا مع كل مشروع أنا بتعلم إنه كيف واحد ممكن يستغل الأوقات هذه ومن جد ينتج حاجة في الأخير. طيب هتقول دحين تخصصي جرافيك ديزاين وقلتي أول مشروع ليك تكتب كتاب، تاني مشروع هتسوي فيديو، ثالث مشروع هو فوتوغرافي. إيش دخل جرافيك ديزاين في الموضوع؟ طب جرافيك ديزاين دخلت في الموضوع أنا لازم طبعا أضرب مليون عصفور بحجر واحد عشان أعمل حاجة لها دخل في الجامعة وبرضو تشارك معي انترست. جرافيك ديزاين في الموضوع إنه وأنا بسوي كل 3 مشاريع هذه من بداية الكتاب، بعدين الفيديو سيريز، بعدين الفوتوغرافي، هذه المشاريع كلها بوثقها سواء بفيديو أو إنه أكتب يعني ريفليكشنز، أكتب انطباعي عنها وكيف الرياكشن حق الناس لما فجأة كده كنت طالع الكاميرا قدامهم مصور ومدري إيه. فهو ده إني أوثق هذه الأشياء كلها بفيديو، بصور، بكتابات، كلها في كتاب في الأخير. هذا الكتاب يكون اسمه، هو ده اللي هقدمه للجامعة، اسمه create to inspire، فيه توثيق ل3 مشاريع هذه اللي عملتها في هذا السمستر. بما إنه هذا الفيديو بس introduction للمشروع حقي، شارككم كده بس أشياء سنيبت على قولتهم من كل المشاريع اللي عملتها، لين دحين هو مشروعين. اللي لاحظته هو ده زي ما قلت، من جد الواحد
لما يكون في حاجة بتحمسك خاصة كمان أو بتحمسكم كده من شيء يعني شيء مرتبط فيكم، هتقوموا بدري، هتسووا أشياء مرة غريبة عشان بس تنجزوا هذا الشيء اللي تحبوه. لقيت نفسي بطلع الآيفون في القطار وأجلس أكتب جزء من الكتاب في أول مشروع، بصحى بدري مع إنه بس نايمة 5 ساعات، فجأة كده بلاقي نفسي بصحى الفجر إنه أصحى الفجر وخلاص لا خليني أكتب جزئية من الكتاب. في حاجة، في شيء تحمسك، في شيء تنجز، خاصة لما يكون مشروع هذا يعني مرتبط فيك وتبغى تعمله. وغير كده تاني مشروع بس أعطيكم كده فكرة سريعة عنه، كان فكرته اللي هو الفيديو بروجكت، إنه أقابل ناس وأسألهم أسئلة عن الفيلينجز. قابلت 10 أشخاص ومن جد يعني أحس الحلاوة في ذا المشروع مو بس إنه أصور الناس هذول أعمل معاهم مقابلات وكذا، لا، إني أتكلم معاهم برا، يعني برا الكاميرا برا التصوير، بس إنه أتكلم معاهم أعرفهم إيش يحبوا وشخصياتهم ومدري كيف. أحس مرة شيء حلو صراحة إنك تتعرف على الناس عشان الفيديو حقك وكذا. وغير كده يعني حاجة ممكن في المشروع الثاني هو اللي مرة استفدت منه، إنه بجد عندنا ترى ما أدري إذا أنتوا استعملتوا هذا الشيء ولا لا، بالطريقة فيسبوك من جد مرة يعطيكم كونكشنز مرة كثير. يعني كنت أبغى 10 أشخاص صورهم لتاني مشروع، وكنت أبغاهم من جنسيات مختلفة، فكان موضوع صعب طبعا. ما عندي يعني ما شاء الله أخرج مع 10 جنسيات مختلفة كل يوم أصحابي ولا حاجة، لا، كان لازم إنه يريتش someone في فيسبوك وأكتب كده بوست وكده وأشياء عشان ألاقي الناس هذول. فما شاء الله يعني من جد كل اللي صورتهم جوني من الفيسبوك تقريبا يعني. فاستعملوا الفيسبوك ترى يعني مرة باورفول تول إنه تتواصلوا مع الناس وتعملوا كونكشنز وتجيبوا ناس يشتغلوا معاكم في المشاريع وكده. وكمان الشيء اللي حمسني دحين في المشروع، بس كنت أفكر إنه خلاص نعمل المشروع شهد مع نفسك وكده وتخلصيه وتقدميه مشروع للجامعة وتنبسطي فيه and that's it. بس اللي لاحظته إنه لما أحد مثلا يجي يسألني شهد إيش هو مشروع تخرجي حق الجامعة، أجلس أحكيهم إنه هو أنا بتحدى نفسي 15 يوم وما أدري إيه وزي كده وبأنجز أشياء وبلا بلا بلا، وصراحة مرة شيء يحمس وبكتشف أشياء في نفسي وبكتشف أشياء في الناس اللي حواليا. فدايما بحكيهم وعلى كمية الإنجاز اللي بسويها وكذا، هم they get motivated إنه بيتحمسوا يبدأوا مشاريعهم الخاصة ويخلصوها. فحصل ده الموقف مع كم شخص يعني، سواء من أهلي أخواتي أو حتى من أصدقاء يعني، أو ناس كده حتى قابلهم في الكلاس وكذا تحكيهم عن مشروع مرة يتحمس إنه أيوة نبدأ نسوي حاجة زي كده كمان. فهنا جت الفكرة هذه إنه أشارك الناس كلهم بالمشروع التخرج حقي. فإيش عملت صفحة في الفيسبوك، جروب في الفيسبوك سمحتوا أحم. المهم هذا الجروب الفكرة إنه كذا، إنه I'm building a community، بصنع كذا إنه في زي support system في الجروب هذا، بحيث إنه كل واحد فينا ممكن يحط أي هدف يبغاه، مو لازم يكون creative project زي كتاب، فيلم، photography، لا، ممكن يكون أي حاجة. إن شاء الله واحد يبغى ينحف، واحدة تبغى تزور جدة وجدتها مرة كل أسبوع ولا حاجة. فالفكرة إنه هو ده الجروب، إنه كل واحد فينا يحدد هدف يبغى يسويه. وأنا حاطة كمان جايدلاينز في الجروب، حطه تحت في اللينك فممكن تشيكوا عليه، إنه كل واحد يحدد حاجة يبغى يسويها، يعني هدف واضح، ويحدد إيش كل يوم من الهدف ده قد إيش هيسوي. نفس الوقت they document the process، يعني ياخدوا صور من مثلا لو واحد مثلا يبغى يسوي دايتس وكده، فممكن كل يوم هو يسوي ريسيبيز ويطبخ الأكلات وكده، يروح يصور الأكلات حقته وينزلها في الجروب. الفكرة كده كل واحد يشوف يعني الناس التانيين بتنجز، الناس التانيين عندهم أهداف بيحققوها كده شوي وبيشاركوها مع الناس، فأنت نفسك you get motivated، أنت نفسك تتحمس إنك تبدأ مشروعك وتخلص كل يوم وتشاركه مع الناس هذول. وغير كده طبعا الناس هيشوفوا أشيائك وإيش أشياء كتبتها وإيش أشياء بتسويها. ممكن كمان they provide you with resources وكده، إنه يحطوا لك مثلا في الكومنت لما تشوف الموقع هذا جربه، لما مدري إيه، فيصير في support system، وإن كل واحد يشجع الثاني إنه yes go ahead ومدري إيه عملت مرة كويس اليوم ومتحمسين نشوف بكرة. فهذا اللي أنا حابة أبدأه في الجروب حاليا. يعني في الجروب هذا كنت ناوي أبدأه فيه، بس للأسف لسه أنا ما كان عندي الوقت إنه يعني فوق إني بسوي مشروع التخرج هذا، كان طبعا الدراسة وكان عندي شغل وكان عندي نادي السعودي كذا، كان في كم حاجة داخلة مع بعض، فما حطيت مرة وقت في الجروب هذا. بس أنا على أمل إنه دحين مأشر الفيديو هذا الناس تدخل وتبدأ يعني they post their own goals وكذا. بس في دحين في الجروب ناس شوية، واللي بيشارك أنا وأختي الصغيرة، أهم حاجة support من العائلة الحمد لله. وبس حابة إنه بعد ما أحط الفيديو ده وأشارككم حتى المشاريع الجاية وزي كذا، الناس بدأت تتحمس تدخل في الجروب هذا، they share stuff، they post everything وكذا. وحاطة guide كيف ممكن تبدأ مشروع your own create to inspire project، حاطة كيف ممكن إنه
يعني بيحصل طبعا ايام اول مشروع فوت كذا يوم ما كتبت ولا كلمه فعليا، بس انه لا تلوم نفسك. المهم في ذا المشروع، فكره المشروع هذا كله كرييت انسباير. حتى دحين وانا في مشروع التخرج بسويه، مو المهم انه المشروع يكون بيرفكت في النهايه، لا، على قولتهم it's not about the destination, it's about the journey itself. يعني الفكرة انه تنجز جزء من الشغل هذا، مو مهم يكون بيرفكت، مو مهم يكون يلمع، اهم حاجة انك انجزت حاجة من الشغل، بحيث انك في المستقبل يعني لما طالع كده ورا تلاقي انه لا والله كان في هذا المشروع انجزت جزء منه، ممكن هتكمل المشروع هذا للنهاية، ممكن يوريفاين يعني تعمل اشياء مرة كتير، بس المهم انك يعطيك الدفعة هذه على قدام انه يلا you can do it، يلا ابدأ وكمل في المستقبل. فهذا introduction على المشروع. إن شاء الله ما صرت confused. I know يعني I talk very fast. بس إن شاء الله تكونوا فهمتوا الفكرة العامة، واستنوا كده إن شاء الله ممكن هنزل الفيديوهات الجاية أتكلم فيها عن مشاريع في نفس اليوم أو أشوف الأيام اللي بعدها. بس المهم هحط اللينك في تحت في description لل Create to Inspire group، فيصير ممكن تحطوا you post your own stuff و share it with the world عشان يكون عندنا كده create to inspire empire على قولتهم. ويا شكرا سمعتولي و create to inspire.